فيك تقربوا بقى؟ تقرب معك الكاميرا. شو وين عم تضرب هي؟ على اسرائيل. على اسرائيل. اسرائيل عم تضربنا؟ لا، عم يضربوا على اسرائيل. هاي نزول خيي مش طلوع. هاي نزول؟ ليه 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 ليه؟ نحن عم نضرب على اسرائيل؟